الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي لا يخيب من دعاه الحمد لله الذي لا يمكن من توكل عليه إلى غيره الحمد لله الذي هو ثقتنا حينة مقطع الحيل الحمد لله الذي هو رجاءنا حين تسوء بنولنا بأعمالنا الحمد لله الذي يخشف ذرنا عند قربتنا الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا الحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاتا وفلاحا اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتعب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير قلا نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونكرك من يفجرك اللهم إياك نعبده ولك نصلي ونسجده وإليك نسعى ونحفده نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك جد من كفار منح الحمد لله أن تدور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تقيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاءك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة الحق اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك حاتمنا وبك خاصمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إنا كنا من الظالمين لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه إلى أمنا من نقصد وأنت المقصود ومن نتوجه إليه غيرك وأنت صاحب الكرم والجود ومن الذي نسأله وأنت الرم المعبود يا من عليه يتوكل المتوكلون وإليه يلجأ الخائفون وبكرمه وجميل عوائده يتعلق الراجلون سبحانك لذنا ببابك تعرضنا لمعروفك يا ربنا يا مولانا يا ذا المن والعطاء يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا ويعلم سرنا وعلى ليتنا نحن عبادك الفقراء المستغيثون المستجيرون المشفقون المقرون المعترفون المعترفون بذنوبهم نسألك اللهم مسألة المسكين ونبتهن إليك ابتها للمذر بالأليل وندعوك دعاء الخائف الضرير دعاء من خضعت لك رقبته وفاضت لك عينا ورغم لك أنفه وذل جسده اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقيا وكل بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت لا تجعلنا في مقامنا لا ذهما إلا غفرته ولا ذهما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرته ولا سوءا إلا صرفته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا داعية إلى الخير إلا وفقته ولا محتسما إلا سددته ولا معتكفا إلا قبرته ولا ولدا إلا أصلحته ولا حيران إلا ذللته ولا مستقيما إلا ثبته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ليلك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين إلهنا ومولانا وسيدنا هؤلاء عبادك وقفوا ببابك يرجون رحمتك ويخشون عذابك جاءوك يا ربنا يؤمنون عفوك يرجون ما عندك جاءوك بغلوب كسرا وقلوب خاضعا يا مولانا أكرمهم برضوانك والعتق من نيرانك اللهم لا تردهم خائبين ولا من رحمتك آيسين يا ربنا كم معهم حيث كانوا يسر أمورهم إشرح صدورهم اللهم كلهم ولا تفل عليهم يا سبيع الدعاء أحسن ختامنا ويمن كتابنا ويسر حسابنا واجعلنا نرشاك كأننا نرى وأسعدنا بتبواك ولا تشتنا بمعصيتك وكن لنا في جميع الأمور واخر لنا في قضائك وبارك لنا في قدرتك يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد بسالك اللهم الأمن يوم العيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود إنك رحيم ودود تفعل ما تريد اللهم إن لنا إخوة قد سبقونا إليك لنا أحبة وأقارب قد انتقلوا إليك اللهم أنزل على قمورهم شآبيب الرحمات وعظيم المغفرات اللهم اجعلنا لهم ساعة رحمة اللهم اجعلنا لهم ساعة عجق من النار نور قبورهم اللهم اجعل قبورهم مفائض صلواتك ومقار رهباتك وطرق محسانك ومجار عفوك وانفرانك اللهم اجعلنا لهم ساعة قبور اللهم اغفر دنبهم وأقل عثرتهم يا سميع الدعاء اللهم من كان منهم نعما وسرورا فازدوا نعيما وسرورا ونعيما وحضورا ومن كان منهم معذما نلوفا فأدل حزنه فرحا وسرورا واجعلنا لهم ساعة عفو ومغفرة يا من لا يرد السائلين سبحانك وقبنا ببابك يا ككر يا أكرم الأكرمين يا من لا ترد السائلين نستغفرك ونتوم إليك يا ربنا اغفر دنبنا كلا دقه وجلا أولا وآخرا على نيته وسرا